كلشي ولا كيقلب على المثالية، بحال الى البشر كيطلبوا من امازون. تقدر تاورديروهم من امازون او لا whatever انت كتاورديري منين. كل واحد كاتب la liste قد هكا، تيقول انا استحق هاد la liste، كاتب شروط طويلة عريضة وتيقول انا استحق ان يلقى الشخص اللي فيه هاد الشروط كامل، انا كنستاهل. البنت كاتبه بغيت واحد بفلوسه، زوين، مؤدب، متفهم، قاري، متحضر، ما عندوش trauma، ما عندوش امراض نفسية. والولاد حتى هما تبارك الله عليهم كاتبين واحد la liste طويلة عريضة، كانت بنت زوينة وطويلة والشعر زين وبنت دارهم وينفع تكون ام للاولاد وتكون قارية وتكون خدامه وتكون. اختي راه مزيان مزيان تكوني عندك داك الاستحقاق الذاتي، تقولي انا كنستاهل كل ما هو جميل، ماشي كل ما هو مثالي. مزيان تقول انا ربي خلقني زوينة وانا بغيت كل حاجة زوينة، مزيان، ولا بد ان يكون عندك هذا الاحساس، ولكن فيما يتماشى وفيما يتناسب مع شخصيتك، مع الامراض النفسية ديالك، او لا ما نقولوش الامراض، نقولوا الحالة النفسية ديالك، فيما يتماشى مع النضج ديالك، فيما يتماشى مع الطريقة اللي انت كتعاملي بها. الناس كلهم كيقلبوا على ال perfect package ديال دابا. الناس كلهم كيقول لك انا بغيت ال perfect package اللي نقدر ناخذ في هذا الشخص. attention البنات، انا باش نهضر على شي موضوع كنهضر عليه، اول حاجة تطبقوه على راسكم. يعني هذا الكلام اللي انا دابا تنقول غتطبقيه على راسك انتي مع راسك، واش انتي مثاليه مع راسك. كاينين الناس اللي ما حتى حاجة ما عاجبهم في راسهم، حيت تيقلبوا على المثالية. علاش انا خصني نكون زوينة وشعري زوين ونكون ال taille ديالي واعر ونكون كنلبس واعر ونكون smart ونكون كيف قلنا في la vidéo اللي فات، حتى فقدتي الذات ديالك، فقدتي الهوية ديالك. فاش كنهضر على شي موضوع طبقية على راسك الاول وعاد كتطبقوا على العلاقات اللي دايرين بينا. نرجع لموضوعنا، المثالية. كيف قلت لك مزيان يكون عندك الاحساس ديال انك تستاهلي كل ما هو جميل، ولكن فيما يتناسب مع شخصيتك والحالة النفسية ديالك، حيت ما يمكنش انتي واحد الشخص اللي عامر عقد، عامر traumas، عامر مشاكل نفسية، ما كاملش، انت ما كاملش وباغي حاجة تكون كاملة، تكون perfect، ما ناقصها حتى حاجة. ما يمكنش. صعبنا الحياة على نفسنا ولينا هازين واحد الحمل ثقيل، ولينا باغين كلشي يكون على المسطره. انا نقول لك واحد القضية، خذيها مني ولا رميها، ولكن قسما بالله كنحلف لك بالله الى اهم شرطين في هذه الحياة، سواء كيف قلت لك مع راسك ولا حتى مع العلاقات اللي دايرين بك او العلاقات اللي في حياتك. حيدي عليهم ديك la liste كاملة اللي انت كاتبه. اهم حاجتين، اهم شرطين، الاحترام والتقدير. نكون كنحترم راسي وكنقدر راسي، الناس، راجلي، ولادي، صحابي، الناس اللي معايا في الخدمة، جيراني، الى هاد العلاقات كاملين، ولا يكون متوفر فيهم ديك la liste اللي انت كاملة زوينين وبفلوسهم ومقارين ومتحضرين وما نعرف شنو، ولكن ما كانش كيحترمك كيقدروك، ما تقدريش، غتمرضي في حياتك، غتموتي بالبارد، خصوصا لو كنت انت كتعاملي مع راسك هكا، او لا كان شي حد قريب ليك، راجلك ولا ولادك، ما كيحترموك وما كيقدروك. attention، كاين فرق كبير ما بيناتهم البنات. الاحترام ان واحد الانسان او لاني انا ما تهضرش مع راسي خايب، او لا الشخص اللي قريب لي ما تيهضرش معايا خايب، ما تيقولش لي شي كلمة خايبة اللي كضرني في خاطري. التقدير هو انني ما نقدرش راسي، انني حتى حاجة ما عجباني، حتى حاجة ما عجباني في راسي، ما عجبني شعري، ما عجبني لبسي، ما عجبني ال niveau ديالي في القراية، ما عجبني الحياة اللي انا عايشه، ما ما عجبني داري، ما عجبني حتى حاجة. هنا البنات كيف نرجعوا الفيديو اللي فات، هذا هو فقدان الهوية. فقدان الهوية راه عنده بزاف الاسباب، بقيتو كتسولوني في التعاليق البنات، راه الموضوع كبير ومتشعب. فنرجعوا لموضوعنا. اهم حاجة انني نلقى اللي تيقدرني وتيحترمني، وانا نكون كنقدر راسي وتنحترم راسي. الا فقت البنات غير في الصباح، الله يرضي عليكم، الا فقت غير في الصباح ضاحكة في وجه الناس اللي دايرين بيا، هذا راه تقدير، هذا راه خصك تقدري راسك انت وتحترم راسك على هذا المجهود اللي انت درتي، حيت دابا الناس ما بقاوش كيقدروا يديروا هذا الشيء. الا فقت غير درت الفطور لوليداتي ولا درتو لراسي، خاصني نقدر هذا المجهود، خاصني نقدر انا درت effort اليوم، واخا ينصيب لك صغيور، انا درت واحد ال effort. الناس راه ولاو كيفيقوا ما كيقدوش ينوضوا من بلاصتهم، ولا فيهم ولاو بحال الاموات، غير ماشيين غير عايشين. فخاصني نقدر راسي. هادو اهم شرطين في اي علاقة، مع راسك ولا مع الناس اللي دايرين بيك. فعافاك فاش بغيت تكتبي شي la liste ديال الشخص المناسب في حياتك، او la liste اللي كنتي باغا تطبقيها، كتبي لي عافاك بخط عريض الفوق الاحترام والتقدير. ودائما خديها نصيحة من اختك، دائما دائما قلبي ماشي اللي عنده فلوس وفيه الشروط الكاملة، قلبي اللي ما يهرش لك الروح ديالك، اللي يبنيك ما يهدمكش، حيت الانسان كيتهد غير بكلمه وكيتبنى غير بكلمه.